يعني يا مصطفى سعدون ويا سعد عبد الامير. يعني هسه انا مستغرب من المدرب شلون نزلكم اساسيين. سعد عبد الامير انه صار له من زمان ما لاعب يعني مع المنتخب ولا اصلا نزلوا الشوط الثاني نحن قبلانين، نزلوا اخر الدقائق نحن قبلانين. يعني مو طبيعي بنزل اثنين دمروا ام اللعب. يعني هسه لو منزل زيدان اقبال ويوسف الامين، شفت شلون نزلتهم غيروا اللعب، تقنية اللعب، صرنا نضغط نضغط. يعني احنا بالشوط الثاني حرفيا قمنا نهاجم المنتخب الاردني. يعني قاموا اصلا المنتخب الاردني قاموا يخافون كل ما نفوت بهجمة، حتى الجمهور بنفس الوقت. فأنا مستغرب. وفوقات ينزل احمد ياسين اخر الدقائق، يا هذا الشي يصير. يعني هسه على.